السلام عليكم حباباتي خواتاتي صحاباتي كلياناتي الغزالات متتبعاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما خصكم حتى شي خير. اولا كنشكركم بزاف بزاف، وخا نشكر تنعيا ما عرفيش لكم حقكم على التحفيزات ديالكم وعلى الدعم ديالكم. كنشكركم بزاف بزاف والله يجعلني عند حسن ظنكم يا رب. وبالنسبة للناس اللي دخلوا جداد، مرحبا بكم عندي في القناة، مرحبا والف مرحبا. ولا دخلتوا لهاد القناة ان شاء الله راه ما غتندموش، ولا يحشمني يا ربي معاكم. وما تنساوش اللي ما abonné ش دير abonner، اللي اول مرة تشوف القناة تدخل معنا في القناة، راه فيها ما يدار وفيها ما يتقال وفيها يعني فيها الاستفادة. واللي ما abonné اش ت abonna وديروا اللايكات، الله يجازيكم بخير. اللايكات راه ما قلال عاوتاني بزاف، هاد الفيديوهات الاخرين ما فيهمش اللايكات، ما غتخسروا والو. ديري ال like، انت كتفرجي وانت ديري ال like وفعلوا الجرس. وكنشكركم بزاف ومرحبا بكم. كنشكر الناس اللي كيتفاعلوا معايا في التعليقات، شكرا لكم بزاف بزاف، الله يخطيكم. الفيديو ديال البارح راني نسيت، كنت بغيت نقول لكم فيه على ود كتسولوني بزاف فين جا المحل، كتسولوني فين جا المحل. المحل جا في الرباط، حنا في مدينة الرباط في ديور الجامع قصريه ايتباها، جات على شارع الحسن الثاني راه هو معروف. وانا في القيصريه، رقم المحل رقم 20. واللي ما عرفاش تواصل معايا في الواتساب، وبلا واتساب راه التليفون راه خدام، راه النمرة اللي حاطه راه خدامه واتساب وخدامه تليفون، يعني مكالمة عادية. اللي بغى يتواصل معنا مرحبا. كيف كنقول لكم دائما، اللي بغات تخيط، اللي بغات تشري. بالنسبة للخياطه راه جميع انواع الخياطة كنخيطوها، الراندا، البرشمان بجميع انواعهم، الطرز بجميع انواعه، زوقت المعلم، الماكينة، اليد، الرومي، البلدي، الفصاله، كيما بغيتيها مرحبا والف مرحبا. انا اللي كنفصل بكل تواضع وبدون افتخار، اي حاجة كما كانت غنفصلها لك. والحمد لله التجربة ديال 31 سنة، الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد لله يحشمنا. والحمد لله ال client اللي جا عندنا راه كيمشي فرحان، اللهم لك الحمد. وكنشكر السيدة اللي جات عندي من مكناس، هي والوالدة ديالها، الاخت ديال نسرين والام ديال نسرين، مرحبا بكم والف مرحبا. وشكرا على التعليق ديالك الزوين، لا يخطيك، وهذاك واجب. قلتي لي تعاملتي معنا بزاف، هذا واجب على كل واحد كيتعامل مع ال client في اي domaine، خاصو واجب عليه يتعامل معاهم مزيان ويرحب بيهم ويعطيهم كلمة طيبة ويعطيهم كلمة زوينة. راه ماشي كلشي على الفلوس، راه الدين معاملة والدين راه اخلاق. والمهم انا كنتعامل على داكشي اللي تربيت فيه وكيفاش تربيت، وهذا الشيء فيا، يعني ما كنتصنع ما حتى شي حاجة. الحمد لله الناس اللي قراب ليا وكيعرفوني راه ما كيعرفوني، اللهم لك الحمد ولك الشكر. بالنسبة للمحل انا قلت فين كاين. وبالنسبة للبنات اللي باغيين يتعلموا راه كاين ما يدار في هذه القناة، واللي طلبات شي حاجة راني غادا نلبي ليها الطلب ديالها. بالنسبة لهذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نديرو فيه الدرس ديال كيفاش تركبي الخراط. لا كديري الراندا، لا كتخيطي، لا اي حاجة راه كتحتاجي فيها الخراط. كاين اللي كنعطيهم هكا الخدمة كتقول لك انا ما كنعرفش نركب الخراط، عاد كنوريهم. وكي بالنسبة لبنات الراندا، اما الخياطين الرجال راه ما تبارك الله راه كيعرفوا. نتمنى نكون عند حسن ظنكم وما نكونش ثقيلة عليكم، وندوزو للدرس والله يحشمني معكم يا ربي. ما تنساوش اللايكات. ندوزو نوريكم الدرس، ندوزو نوريكم كيفاش كيركبوا الخراط. نتوكلوا على الله، بسم الله توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. هذا لكم كيف كتشوفوا لكم، انا باش ما نطولش انا رشمت البلاصة فين غادا تركب الخرطة. هانتوما نتمنى يكون واضح مع الضيق، وكنصور غير بالسيبوره، ما عرفتش واش واضح لكم ولا لا. المهم هذا هو لكم كيف شفتوا، انا رشمت من الجهة ديال تحت الباط على قد هذه الخرطة. كطويو الخرطة هكا، هذا الفوق ديال الخرطة كطويوها. وكتعبروا هنا على قدها هكا وكترشموا لكم. يعني غنبداو الخياطة حنا من هنا. هانتوما هذه هي بلاصة فين غتلصق في الكتف ديالكم. غيقبلوا عليا راه الضيق كيف قلت لكم، وهذا الشيء خصني تكون كاميرا مقابله معايا. هنا كاين الحيط ما عنديش كندير، عندي الضيق لا ضيق على شي مسلم لا في الدنيا لا في الاخرة. هانتوما دابا غادا نبدا من هنا. بسم الله. انا درت لون اخر، تعمدت ندير لون اخر حيت هذا غادي تحل الخياط اللي غادي يخدموه، غير انا بغيت نوريكم فيه كيفاش تركبوا الخراط. هانتوما حتى الغرزه راني رخفتها باش غير نوريكم. غنركب لكم غير جهة، ما نديرش جهات بجوج باش ما يجيكمش الفيديو طويل. هانتوما كيف شفتوا ها هو الكم، هو هذا حنا سديناه، خليناه محلول من هنا، خليناه محلول من هنا. هذه انا رشمتها كيف قلت لكم، ما كنبغيش نضيع لكم الوقت، رشمتها بالمقص. هاد الرشيمه خصها تجي مع الخياطة، تجي في الوسط هكا. هانتوما هذا الفوق ديال الخرطة كتجي في الوسط. غادي نقلبو باش تبان لينا الخياطة ديالكم، نوقفوا عندها، قلبو هكا. يعني طريقه سهلة، كاين اللي كيدير بالطريقة الاخرى كيركب الخرطة كيدور لكم يركبوا، هذيك حتى هي سهلة، ولكن هذه انا كنفضلها، هذه سهل منها. هانتوما كتوقفوا هنا عند الخياطة ديال، انا نقرب لكم باش تشوفوا عاد تكمل الجهة الاخرى. ملي كتلصقوا من هنا كتوقفوا عند هاد الخياطة اللي طالعه ملاقين بها لكم، وكنقلبوا للجهة الاخرى هكا، وكنحطوا عاوتاني البرا هنا حدا الخياطة وكنكملوا عليها باش ما تجيش شي بليه من التحت ولا شي تبويقه من تحت البعض هكا. هذا انا راه غادا نحلو، راه غير كنوريكم فيه. هانتوما دابا ها حنا ركبنا الخرطة مع الكم، شفتوا كيفاش؟ ها هي الخرطة مع الكم، غنوريكم كيفاش تركبوها في القفطان. هانتوما من هنا كيفاش جات، من هنا راه ما كاينه لا تبويقه لا والو، انا كنهضر على هاد البلاصة ما فيها لا تبويقه لا حتى شي حاجة. دابا انا راشمه هذا باش ما نضيعش لكم الوقت، هالكم راشمه لكم من الفوق من الوسط، وغادي نجيو القفطان ملاقيه من الكتاف حتى هو. انا هادشي باش ما يجيش الفيديو طويل، قد ما لقيت ندير الفيديو قصير مزيان. هذه قبل حتى هي رشمتها على حسب الكم، العرض ديال الكم، ها هي عبرناها معاها مع الكم، راه غتجي هي هذيك. شتي ياك واضح؟ ما فهمتش واش من هنا ما كيبانش، خصني نجر لهاد الشيء. ها هو واضح هنايا، كنهضر غير مع راسي ولكن كنهضر معاكم تبارك الله عليكم. انا راشمه من هنا وها الكتف كنرشمو على قد العرض ديالكم. كنجيو لهنايا ياك واضح، كنجيو لهنا وكنشدو هاد الخياطة ديما خصها تكون مفروقه باش ما تبقاش مجموعة لتحت ولا مكردغه، كل واحد كيفاش كيقول ليها هكا. كنجيو لهاد الخياطة اللي شدينا مع ما بين الكم والخرطه وكنشدوها هنا. كنقول لكم دائما تستعنوا بالفنايت، راه هما الصراحة كينفعوا بزاف هكا. وغادي نمشي وغنشدو هادي مع هادي خرطه مع الربع ديال القدام، بغا يسب دايما الظهر بغا يسب دايما الربع، ماشي مشكل. هانتوما كيف كتشوفوا انا شديت الخرطة وغنشد سنتيم ديالي في الخياطة وغنمشي هكا. انا ما غاداش نقطع باش تفهموا الطريقة، حيت بزاف ما كيعرفوش الخراط يركبوهم، غير بنادم كيدهش وصافي، اللي ما كتكونش عنده تجربه ومبتدئات اللي عاد بادين وهذا كيخلعوهم الخراط. هما الخراط راه ساهلين، راه اسهل حاجة هي الخرطة. هاد الخياطة، هاد الملاقيه اللي كاينه هنا دابا ما تديوش عليها، انا غادا غير نفرقها حيت ما قدنيش الثوب ودرت هاد الزيادات غيجيو الفوق من جهة الجياب، الجهة اللي كيكونوا فيها الجياب. هانتوما انا طلعت نيشان، ها انا وصلت للبلاصه فين راشمه حد لكم. دائما نفرقوا الثوب باش يجي خدمة نقية، دائما الجودة والاتقان مع المراة الطموحة. بغيكم حتى نتوما يكون عندكم الاتقان والنقاء خدمتكم ولا بغيتو تزيدوا لقدام. وضحكي على غرزتي ولا بكاي على موزونتي. وهنايا انا تفرقت ستا هاد الخياطة ديال الكتف. هادشي راه ممكن حتى ماليه الرنده يديروا، راه ماشي غير الخياطات. وها الرشيمه اللي راشمه انا في الوسط ديالكم من جهة الكتف، ها هي حطيتها مع خياطة الكتف صافي. ومشيت نيشان، ما فيها لا تعنكيشه لا حتى شي حاجة. يعني ما ننساش لكم الشعار ديالنا، ضحكي على غرزتي ولا بكاي على موزونتي. ومع المراة الطموحة، المراة الطموحة الجودة والاتقان. بغيكم تعلموا الاتقان. هانتوما هاد الرشيمه كتبقى مع الخياطة. هانتوما شتي غادي نقاد الثوب نيشان، ما تدوري لا هكا، كدوري مع الكم كامل وكتهبطي. الانسان خصو لا علم شي حاجة يعلمها متقونه. تعلموا التعربيز، لا تعلمتوا التعربيز راه ما غاديش تزيدوا لقدام. انا تانا عاوتاني وصلت الخياطة في الجهة الاخرى ديال هذيك الزيادة اللي زدت في الخرطة. هانتوما اي حاجة علمتيها، اي حرف علمتيه، اي غرزه علمتيها، اي حاجة علمتيها راكي كتجازي عليها وتعلميها باتقان، وراه هذه راه صدقه جارية. قال لك الى مات ابن ادم انقطع عمله الا من ثلاث: صدقه جارية، وعلم ينتفع به، وولد صالح يدعي له. يعني هذه راه كتسمى راه حتى هي داخله في العلم وداخله في صدقه جارية. سالا ليا هذا، انا غادي نركبو ونعاود نرجع معاكم. ها انا رجعت معاكم. انا كندير هادشي باش ما يجيش الفيديو طويل وكنكملو. كيف قلت لكم هادشي راه صدقه جارية، الله يثبت لينا الاجر، وكلشي اللي كيوري شي حاجة للناس وكيعلمهم الله يجعلها ليه صدقه جارية يا ربي. ها نتوما راه حتى حاجة ما صعيبة، راه واعرة على البديه، وتوكلوا على الله وما تبقاوش معكازات وما تبقاوش خايفين، وراه حتى شي حاجة ما صعيبة، حتى شي حاجة ما صعيبة. اي حاجة كيديرها البشر راه نتوما تقدروا ديروها. راه كلنا عندنا غير عقل واحد، وعندنا جوج عينين، وعندنا جوج يدين، وعندنا جوج رجلين، يعني الحمد لله ربي خلقنا بحال بحال. دابا انا ساليت، انا غادا نوريكم النتيجة الاخرى. بعدا الماكينة باش نوريكم النتيجة. ها انتم شفتوا كيفاش ركبات الخرطة، وانا مازال غادا ندور الكاميرا وغنوريها لكم مزيان باش تبان واقفة، تبان حسن. ها انتم ها هي النتيجة الاخرى كيف كتشوفوا، ها هي الخرطة راكبه. انا قلت لكم هاد الخياطة ما ديوش عليها حيت هذه غير زيادة زدتها. هاد القميص دايرة المحل، شفتوا ها هي راكبه مقاده، ما كاين لا تكماش لا حتى شي حاجة. دور لكم الجهة الاخرى من الظهر، ها انتم شفتوا هذه راه مازال غادا تحل وغيعاودها الخياط لكم، يعني ساهله بزاف بزاف. شفتوا يعني ركبنا هذه هي الاولى هنا ودرنا بالماكينه، درنا عليها ركبناها سهلة بسهولة. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وهاد الدروس اللي كندير معكم يعجبوكم، وما تنسوش البصيمات، واللي ما مشاركش يدير اشتراك، ودعيو معايا بالصحيحه والسلامة. والله يحفظنا ويحفظكم من شر الخلق وشر الشيطان وشر الحديد ومن كل شر ومكروه. والله يحفظ هاد البلاد، والله يحفظ المسلمين اجمعين يا ربي، والله يوقف مع خوتنا المسلمين، والله ينصرنا على من عدانا يا ربي، وينصر اخواننا. الله ينصرنا وينصر الجميع وينصر جميع المسلمين يا ربي، ويغلبنا على من عادانا. السلام عليكم، الى الفيديو المقبل ان شاء الله. واللي تفرجت في هذا الفيديو وعجبها وعرفات شي وحده كدير الخياطة ولا يلاه باديه ولا هذا، لا بارطاجيتي راه عندك الاجر، حتى نتيا عندك الاجر. ما تبخلوش، بارطاجيو الفيديو، ديروا اللايكات، عندكم الاجر. السلام عليكم.